السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وصفات نور. قبل ما نبداو في هذا الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك وتضغطوا على الزر تاع الجرس باش يوصلكم جديد تاع الوصفات. اليوم كما راكم تشوفوا رانا في فيديو تاع مشترياتي لشهر رمضان، هذا الجزء الثاني. الجزء الاول كنا شفنا فيه قائمة تاع المشتريات، واليوم حبيت نشارك معكم المشتريات بعد ما شريتهم باش هكا تشوفوهم directement. نروحو نشوفو غير بشوية نشوفو. donc نبدو بهذيك الكريمة الطازجه كما راكم تشوفوا، la crème fraîche كما كتبت لكم في القائمة. انا شريت زوج كيما هاك، ها ولا الاناناس انا اللي نستعملو، تاني جبت زوج هنايا، زوج تاع المزهر. هاي العلبة تاع الفرماج اللي قلت لكم عليها، نحلها لكم تشوفوها من الداخل كيفاش دايرة. دقيقة نحلها لكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش تجي. يلا غتجي كيما هكا. هذه تكمل لكم ان شاء الله كاع شهر رمضان كما راكم تشوفوا. نزيدو نكملو. هيا لا البرقوق، انا هنا جبت directement كيلو. كاين واحد les sachets صغار تاع نص رطل، تاع رطل رطل. انا جبت directement هذه الكبيرة اللي فيها كيلو كما تشوفوا. هيا لا 1 كيلوغرام. نزيدو نشوفو هما لا les flans اللي قلت لكم عليهم، vanille، fraise وذوق الموز، parce que ما لقيتش تاع الشوكولا، جبت goût واحد اخر تاع الموز. وها ولا كراميل هذا تاني. هادو هما 3 انواع اللي جبتهم. نواصلو نزيدو نكملو. هيا لا 4 تاع السكر، 4 تاع السكر directement كمية كبيرة. هيا لا المايونيز ليزيور اللي نستعملها انا. هيا لا المشماش اللي قلت لكم عليه ثاني. هنا واش عندي السمن تاع المائدة، مدينة، هنا ماشي المائدة اللي جبته، هذا تاع المدينة. des fois ماهمش متوفرين كاع les marques في ال supérette، راكم تشوفوا هاد الحال كلشي راه كامل. هنا الروز الابيض اللي نستعملو، هنا ثاني ما لقيتش 3، لقيت غير 2 باقيين توالا. الشاي ثاني هذه التالية اللي لقيتها ما كانش متوفر. الديول صحة بالديول نوريكم كمية تاع الزبيب اللي شريتها. ها voilà نزيد نشوفو الديول كما كنت نقول لكم. ها voilà الديول 2 3 4 تاع الديول. نزيدو نشوفو الروز c'est bon. نزيد نوريكم ها voilà الطون اللي قلت لكم عليه، الحجم الكبير. نحب نستعمل هذا الحجم الكبير اللي وريته لكم. دقيقة نزيد نشوفو هنا شاكيني. هنا 2 تاع الدهان تاع الصور اللي قلت لكم عليهم. هنا 4 علب تاع الطماطم كما راكم تشوفوا لاكاب. نزيدو نشوفو هيا لا papier الحجم الكبير. هنا déjà كنت فتحته واستعملته. Papier، وعندنا la javel. دقيقة نجبدها لكم تشوفوا شي directement الحجم الكبير. Top.